ازيكم يا حبايب؟ عاملين ايه؟ النهارده بقى رجعت لكم بفيديو دسم جدا وينفع في الجو الجميل ده. إيه، سهل وبسيط ومش مكلكع، تقدري تقومي تعمليه يعني. لو عندك شويه دقيق وميه وشويه سمنه تقدري تقومي تعمليه بأبسط الطرق، والحشوات دي ترجع لك انتي. هنعمل فطير محشي بالسجق واللحمة المفرومة. تقدري بقى تحشي بقى انت زي الحشوات دي بتاعتك انت، جبنة بقى، كاستر، آه، سكر، الكلام كل الحشوات دي بتاعتك انت. تعمليه سادة وتقدميه جنب عسل وجبنة حادقة بقى، دي بتاعتك انت. عشان ما اطولش عليكم، انا كان معايا كيلو من الدقيق، حطيت عليه، بصوا انا ما بعيرش المية، على حسب ما بياخد معايا. هحط عليه بس كيس بيكنج باودر، بيديله هشاشة وبيبقى خفيف قوي، يعني بيبقى حلو قوي، وشوية الملح. وعايزة تحطي سكر ممكن تحطي نص معلقة صغيرة سكر. ما بنحطش في العجينة دي خميرة. هنبتدي بقى نعجن. انا بصراحة عجنته في العجان عشان خاطر ابني كان معايا ومش هعرف اعجن على ايدي وكده، لان ايدي كانت تعباني في اليوم دوت، كان هيبهدل الدنيا، مكنتش هعرف اصور منه كويس. فقلت اما اعجنه في العجان. طبعا هو مش مستاهلين عجان لان هو كيلو. تقدري تعجنيه على ايدك لحد لما تحسي ان العجينه معاكي بقت طريه وملمسها ناعم. عشان تفضلي تعجني فيه كتير، لانه انا عايزاه يعمل معايا عرق عشان اعرف افرده وما يتقطعش معايا بقدر من الامكان. ماشي، هبتدي كده. انا ما بحطش للعجينه زيت، في ناس بتحط لها زيت او زبده. كده كده انا هحط فيها سمنه، فانا بفضل اعمله كده يعني ميه وملح وكيس بيكنج باودر. هبتدي بقى ازود الميه واحده واحده لحد ما اوريكم العجينه بتاعتي هتبقى عامله ازاي، ناعمه وطريه في نفس الوقت. ويا سلام بقى لو عجنتيها بميه ساقعه، يا ربي الميه الساقعه بتدي طراوه للعجينه تحفه. سيبك من يقولك اعجني بميه فتره، اعجني بميه من الحنفيه. لا يا جماعه، اي عجين لو بدلتيه من ميه فتره او دافيه لميه ساقعه بيخلي العجينه طريه وحلوه قوي. هبتدي هنا كده بزود ميه واحده واحده والم العجينه. شوف العجينه كده بدات تلم معايا، بس لسه هديها ضربتين كمان بالعجان لحد لما احس ان هي بقت ناعمه معايا وكون ليها عرق. طبعا انت بتستخدمي دي متعدد الاستخدامات. انا كنت بعد ما اخلص بسيبها ترتاح شويه. هي طبعا مش بتغمر، يعني ممكن على ما تجهزي الحشوه بتاعتك وكده تبداي ان انت تسيبها ترتاح عشان تعرفي تقطعيها وتشكليها زي ما انت عايزه. تقدري تزودي عن الكيلو طبعا على حسب الكميه اللي انت محتاجاها. انا بقولك على الفكره، وانت تقدري الكميه دي على حسب استخدامك وعلى حسب راحتك انت. هنا زي ما انتم شايفين كده انا حسيت ان هو بقى حلو. حتى هتلاحظوا ان انا عشان مش قادره بصراحه، دراعي كان وجعني، مش عارفه انزل العجينه ومش عارفه المها كويس. طبعا انا كنت عامله معاكم قبل كده في فيديو سجق في البيت. هنستخدم السجق دوت النهارده. كنت قايله لكم انا هعمل بيه افكار وكده، بس بصراحه ما يعني اول حاجه انزلها على القناه هي بتاعت الفطير بالسجق. بصوا زي ما انتم شايفين كده انا مش عارفه، مش قادره اطلعها المها كويس. هسيبها ترتاح، وزي ما انتم شايفين كده هي ارتاحت. هبتدي بقى اقطعها، يعني اقسمها نصين. تقدري بقى تدهني سمنه بلدي، سمنه عاديه، نص سمنه ونص زيت. الجو ساقع معانا فالسمنه بتعمل بسرعه، بتربط بسرعه، بس عشان تعمل معاكي نتيجه حلوه يعني ادهنيها كده بسمنه وسيبيها، غطيها، حطيها في الصينيه وسيبيها ترتاح شويه. بعد ما يعني انت سبتيها اول مره بعد العجن 10 دقايق، وارجعي بقى كوريها على الكور اللي
حجم اللي انت عايزاه. انا هعملها حجم البيتزا الوسط. انا يعني يفضل بالنسبه لي، لان كل واحد ياخد واحده. انت حابه تعمليها في صاج كبير، حابه تصغري للسندوتشات المدرسه كده، دي على حسب راحتك. كده بعد ما كنت خلصت تقطيعهم، هم عملوا معايا بالظبط حوالي 6 أو 7 فطاير يعني، مش فاكره بالظبط، هتشوفوا العدد معايا في اخر الفيديو. نضفت الرخامه بتاعتي. انا بستخدم بحط في البخاخه دي على طول ميه وخل وشويه صابون، وبعد كده عشان امسح بيها الرخام على طول. وكده انا كنت قطعت العجينه وسبتها شويه ترتاح. هجهز الحشوه بتاعتي. كنت قطعت السجق بتاعي، شايفين حلاوته. ابقوا هسيب لكم اللينك بتاعه في صندوق الوصف. ابقوا خشوا اعملوا لي لايك واسمعوه وكومنت حلو لو ما تجربوه يا جماعه. معلش يعني، كل اللي يشوفني وصلتوا لحد هنا يا ريت تقولوا لي في كومنت انتوا من انهي بلد، او نقطة يعني. كومنت بيفرق معايا جدا هو واللايك، لان القناة كده بتوعوا انتوا من قلة الدعم. فارجو منكم ان انتوا تعملوا لايك وكومنت حتى لو نقطة، او تقولوا لي من انهي بلد، او لو جربتوا الوصفة تقولوا رايك فيها ايه. هنا انا الخضار بقى اللي انا هستخدمه فلفل اخضر وطماطم بس. حابة بقى تحطي انتي فلفل الوان بقى، الحشوة دي بتاعتك انتي يعني. انا استخدمت طماطم وفلفل بس، هقطعهم كده واشيلهم على جنب. وجبنة موتزاريلا، حابة بقى تحطي جبنة كيري، حابة تحطي اسمها ايه دي، بسطرمة، حابة تحطي بيبروني. الحشوة دي بتاعتك انتي المتحكمة فيها مش انا مجرد ان انا بديكي فكرة زي ما قلتلك في الاول. هنا كنت عندي سمنة بلدي، سيحتها وحطيت عليها شوية زيت، وهبتدي احطها، اغطس الكرة اللي انا عملتها في السمنة، وابتدي افردها على الرخام. انا حاولت اعمل زي الفطاطري بس معرفتش بصراحة، الموضوع فشل معايا. بصوا هنا كده انا ببتدي افرد. طبعا انا كنت مصور الفيديو ده قبل ما الموضوع يبقى ساقع قوي كده، بس يعني انت ممكن تعمليه دلوقتي. السمنه هتربط معاكي، فحاولي انت تكتري شويه من الزيت، لان الزيت هيفرق معاكي جدا، مش هيخلي السمنه تربط معاكي على طول. وعلى الوش تقدري بقى تحطي بقى قشطه بسمنه، قشطه بس تعمليه وش بيتزا براحتك، دي على حسب براحتك انت. انا ما بحبش اكتر السمنه، كل واحد وعلى حسب ما بيحب يعمل. انا بعملها كده، بحط سمنه وبعملها بالفرشه، وهبتدي اتني من الجنب ده ومن الجنب ده، وكل جنب هحط فيه سمن. هنا الجبنه الموتزاريلا بتاعتي، وهنزل بالحشوه السجق وعليه الخضار، واقفل وهوريكم. بس انا ما بحبش يعني، دي اتقطعت مني بصراحه، المقطع ده اتحذف مني. وجيت اصورها بعد كده ما عرفتش يعني، كنت خلصت وما عرفتش ان انا اصور. بس انا هوريكم انا هقفلها ازاي يعني، هحاول يعني. يبقى اجيبها من الجنب ده كده ومن الجنب التاني، وبقفل وبحطها في الصينيه، وبشغل الفرن. بشغل الفرن على درجة حرارة 200 كده، وبحطها في الرف الاوسط، وبدهن وشها سمنة زي ما انتم شايفين كده. عملوا معايا 1 2 3 4 5 6 6 فطاير. الطعم حكاية. اتمنى ان انتوا تجربوه، وما تنسوش اختكم في اللايك والكومنت حلو، واشوفكم على خير في فيديو جديد. باي.